قبل ما نكملوا نقول لكم لو كان تحبوا تربحوا الكرهبه هذه la nouvelle Ford Figo، لو كان تحبوا تربحوها تبعثوا L على 85 885، L كيما لاباس، على 85 885. باش نحكيوا على 100 اللي خرجوا، على اللي ربحوا. نستقبلوا عبد الرحمن الكافي، مرحبا بك استاذ. اهلا وسهلا. صحة شريفك. مرحبا بك. باندا، هاي عامل باندا. donc هذوما ال100 اللي خرجوا بالقرعه، نعاود نذكر القرعة تخرج واحد برك يربح مليون كل يوم 30 يوم في رمضان، مليون كل يوم، و100 يخرجوا في قرعه الكرهبه، كرهبه ليلة النص وكرهبه ليلة العيد. هو كي يلعب ويبعث SMS في نفس الوقت القرعة بتاع ال100 اللي هي الكرهبه والقرعه بتاع المليون بتاع كل يوم. هو يجاوب. donc finalement هو شارك في زوز مسابقات في نفس ال SMS. justement voilà، ماذا بينا يجاوب على اكثر من سؤال باش يقوي حظوظه. واحد من اللي يربحوا المليون نستقبلوا سيده راقية المعزولي، مرحبا بك مدام. صحة شريكك، مرحبا بك. ان شاء الله مبروك. يجي حذنا مدام، محليك لبسه الاصفر، لبسه الاصفر والاكحل معناتها كيما السيابي. ان شاء الله مبروك. انت منين مدام؟ انا من سليانه. من سليانه، به. قداش من SMS بعثت؟ 20. 20 SMS. شاركت قبل في العاب ولا حاجة؟ شاركت ما ربحتش. شاركت ما ربحتش. بحث وسمعت هكا حاجة ما يربحوش، معناها الاكثرية جماعة ال famille حاجة هكا هكا. نسمع. قال لك يعملوا لعبه ويربحوا اصحابهم وكذا. bien sûr هكاك. سمعت حاجة كيما هكا، ما نعرفش مع لاباس ممكن. justement به. انت عندك الحوار في الدار ولا بدلت ال fréquence الذبذبات؟ لا بدلت الذبذبات. بدلت لقيتها، يعطيك الصحة. به، ربحت المليون، donc سي الكافي نعطيوها المليون، وان شاء الله تكون دخلت في قرعه كرهبه او زر محلاها في الروج. حلوة برشا نتاع نساء في ال rouge. en plus تاع نساء. ان شاء الله مبروك مدام، وان شاء الله مبروك، يعطيك الصحه. تصفيق على مدام راقيه. donc نحطوا تفضل تسد معايا شوية. donc سي الكيف انت حط ال 100 جواب وانا نستقبل اللي ربح بعد سي محرز العامري. مرحبا سي محرز. باندا بلي دور منا باندا هكا. صحة شريبتك. صحة شريبتك سي نوفل. لين المشمومة باز. اي باز. باز لا لا ما يسالش. مرحبا بك، مبروك عليك ربحت المليون. وين تسكن انت؟ في جبل جلود. في جبل جلود، نتشرفوا. ايش تعمل في الدنيا؟ نخدم. تخدم. voilà شنو تخدم؟ نعمل textile. textile، باهي. ان شاء الله مبروك. قداش شاركت من مرة سي شاركت برشا مرات، بعثت 14 مرة. وتجاوب على اسئلة وقالوا لي ربحت وما زلت باش ان شاء الله مازلت باش تشارك، ان شاء الله تربح الكرهبه. محلاها الكرهبه. حمريتي ان شاء الله. حمريتي. انت معرس ولا؟ لا عازب. عازب، باهي. ندبر كريبه ندبر معاها امراة. دبر justement، خاطر راهو كي تبدا عندك كرهبه حظوظك انك تتعرف على امراة تكبر. برشا ولا شوية؟ ما نعرفش. ما عندناش مراة في اللعبة، لو عندنا كرهبه بركة. كرهبه، باهي. المليون donc خبيها، بدا كون بها. donc مبروك عليك. المليون. ها؟ جيت باش نساهم به المليون. تساهم به لوين؟ نشريكم به شوية ذبذبات. قل لي. شوية ذبذبات. ما يجيبوش 100 جرام ذبذبات، راهو غاليين معناتها، غاليين الذبذبات. اعطيه المليون وخليه. كده على الحوار. يبعث فندم. يعني مليون. ان شاء الله مبروك سي محرز، يعيشك، merci beaucoup. مبروك عليك، ان شاء الله مبروك. ما تعرفوا معناتها هذه اللعبة حظ ينجم عبد معناتها مش طبيعي ويربح عادي. ان شاء الله مبروك. donc الناس كل عندها حظوظ. مش باهي. هاي بابا عامل باندا، merci beaucoup سي الكافي، شكرا لك، يعطيك الصحة. donc باش تربح الكرهبه ولا تربح مليون كيما سي محرز كيما مدام راقية، تبعثوا L على 85 885.